السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهد الكريم، جاء يهودي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: إني سائلك سؤالا، إن أجبتني آمنت بك لأنه لا يعلمه إلا نبي. هذا السؤال: ما هو أول طعام يأكله أهل الجنة؟ فهيا بنا ننظر كيف أجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم. من هو هذا اليهودي وما هو أول طعام يأكله أهل الجنة؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد، وبعد. هذا السائل يهودي بمعنى أنه من أهل الكتاب، والقرآن الكريم أرشدنا عند جدال أهل الكتاب يكون بضوابط معينة. فالله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. فابتداء لابد أن يكون جدال أهل الكتاب بالتي هي أحسن بتوجيه القرآن الكريم. الأمر الثاني أن ننظر إلى نقاط الاتفاق بيننا وبينهم قبل نقاط الاختلاف، وهذا من قول الله تعالى: وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. انطلاقا من هذه الضوابط كان الحوار بين النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وبين هذا اليهودي. هذا اليهودي الذي سأل هذا السؤال هو عبد الله بن سلام، وعبد الله بن سلام هو حبر يهود بني قينقاع. كانت هذه القبيلة تسكن في المدينة إلى جوار المسلمين. فعبد الله بن سلام قرأ عن صفات النبي صلى الله عليه وسلم في التوراة، وقال: عرفت صفته وزمانه ومكانه وكنت أتوكفه، يعني أتوقع خروج النبي صلى الله عليه وسلم وظهوره حتى يتبعه إن كان هو النبي الذي أخبر عنه في التوراة. ومن هنا فإن عبد الله بن سلام يحكي عن هذا المشهد ويقول: كنت أعمل في رأس نخلة لي، فجاء أحد الأنصار وقال: لقد وصل رسول الله إلى قباء ونزل عند بني عمرو بن عوف. وهنا قال عبد الله بن سلام: فلما سمعته كبرت بصوت عال. فقالت عمته وكانت تجلس قريبا منه: يا عبد الله، لو أنك سمعت بموسى بن عمران ما زدت على هذا. فقال: إي عمه، والله إنه أخوه في النبوة، بعث بما بعث به. فقالت له: أوذلكم النبي الذي كنا نتوكفه، أي ننتظره ونترقبه؟ قال لها: نعم. قالت: فذاك إذن. يقول عبد الله بن سلام: فانطلقت إلى حيث نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما وقعت عيناي على وجهه عرفت أنه غير كذاب. وكان أول ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: يا أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. يقول عبد الله: فاقتربت من رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قلت له: إني سائلك عن ثلاث لا يعلمهن إلا نبي. فقال له صلى الله عليه وسلم: سل ما بدا لك. فقال له عبد الله: هذه الثلاث لا يعلمهن إلا نبي. أولها: ما هو أول أشراط الساعة؟ ثانيها: ما هو أول طعام يأكله أهل الجنة؟ ثالثها: كيف ينزع شبه الولد لأبيه أو لأمه؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد أخبرني بهن جبريل آنفا. فقال عبد الله بن سلام: وذلكم عدو اليهود من الملائكة. فقرأ عليه النبي صلى الله عليه وسلم: قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا. ثم قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: أما أول أشراط الساعة فنار تحشر الناس من المشرق إلى المغرب. وأما أول طعام أهل الجنة
فزيادة كبد الحوت. أجمع العلماء على أن أطيب شيء في الحوت هو الكبد، وأطيب شيء في كبد الحوت هو زيادة كبد الحوت، أي طرف هذا الكبد. وهذا الطرف أو هذه الزيادة هي أول طعام يأكله أهل الجنة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم الجنة. أما الأمر الثالث، كيف ينزع الولد إلى أبيه أو إلى أمه؟ فقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: إن سبق ماء الرجل ماء المرأة نزع إلى أبيه، وإن سبق ماء المرأة ماء الرجل نزع إلى أمه. وهنا أيقن عبد الله بن سلام بنبوة النبي صلى الله عليه وسلم، وقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. ثم بعد ذلك قال عبد الله بن سلام: يا رسول الله، إن اليهود قوم بهت، إن علموا بإسلامي بهتوني، فأرسل إليهم يا رسول الله وسلهم عني. فأرسل النبي الكريم صلى الله عليه وسلم إليهم، ثم قال لهم: ماذا يكون فيكم عبد الله بن سلام؟ فقالوا: هو خيرنا وابن خيرنا وعالمنا وابن عالمنا. فقال صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أسلم أتسلمون؟ فقالوا له: أعاذه الله من ذلك. فخرج عبد الله بن سلام وهو يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. فقالوا: جاهلنا وابن جاهلنا وشرنا وابن شرنا. فقال عبد الله بن سلام: ألم أقل لك يا رسول الله إنهم قوم بهت؟ وفي عبد الله بن سلام وفي قومه نزل قول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم والله لا يهدي القوم الظالمين. ونظرا لأن عبد الله بن سلام سبق قومه باعتناق الإسلام، بشره رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالجنة. ليس هذا هو الحوار الوحيد بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين واحد من أهل الكتاب، فهناك صورا كثيرة، منها مثلا وفد نصارى نجران الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم في المدينة المنورة، واستضافهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أياما، واستقبلهم في مسجده الشريف. ولما استقبلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في داخل مسجده حانت وقت صلاتهم، فقاموا في ناحية من ناحية المسجد يصلون، فهم بعض الصحابة أن يمنعهم، فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: اتركوهم يصلون، فصلوا إلى ناحية المشرق. ثم بعد ذلك بدأ الجدال أو الحوار بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالوا: يا محمد، ماذا تقول في إبراهيم؟ إبراهيم هذا عندنا كان نصرانيا. فقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: أقول فيه ما قال الله تعالى: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. فقالوا له: وماذا تقول في عيسى بن مريم؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقول فيه ما قال الله تعالى: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. وظلوا يحاورون رسول الله صلى الله عليه وسلم في أشياء كثيرة. في نهاية المطاف هم اقتنعوا بنبوة النبي صلى الله عليه وسلم، نظرا لماذا؟ لعدله ورحمته وسماحته والحرية التي تمتعوا بها، حرية العقيدة وحرية ممارسة الشعائر في داخل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، لكن ما منعهم إلا الجحود فقط. ويبين هذا أن هذا الوفد عندما كان في طريق عودته، قال الراوي: كان كبيرهم أبو حارثة ابن علقمة، فتعثرت بغلته، فقال أخوه كرز بن علقمة: تعس الأبعد، يقصد بهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال له أبو حارثة: لماذا تقول هذا؟ إنه رسول الله. فقال له كرز: ولماذا لم تؤمن به إذا كنت تعلم أنه رسول الله؟ قال له أبو حارثة: يا هذا، إن هذا هو رسول الله، ولكن هؤلاء الروم قلدون ما قلدون، ومع هذا إذا نحن
آمنا واتبعناه نزعوا عنا ما قلدونا من المناصب والأموال. فهم اعترفوا بنبوة النبي صلى الله عليه وسلم يقينا، لكن ما منعهم إلا الجحود. وبعد هذه المحاورة بين النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وبين هذا الوفد، وما لمسوا في النبي الكريم صلى الله عليه وسلم من تطبيق مبادئ الإسلام من الرحمة والسماحة وعدم الإكراه في الدين، ما وسعهم إلا أنهم طلبوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل عودتهم أن يرسل معهم شخصا مسلما أمينا يحكم بينهم فيما اختلفوا فيه. فأرسل معهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أمين الأمة أبو عبيدة ابن الجراح. فما دفعهم إلى هذا إلا أنهم لمسوا في رسول الله صلى الله عليه وسلم رحمة الإسلام وسماحة الإسلام وعدله. وفي الختام لا يسعني إلا أن أتقدم لكم أيها المشاهدين الكرام بخالص التحية وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.